مع نهاية العصر البرونزي كان الجزء الشرقي من البحر المتوسط موطن لبعض من أقوى الممالك في العالم القديم. كان هناك مدن كبيرة وجيوش منظمة وأنظمة كتابة وتجارة تمتد لأراضٍ بعيدة. لكن مع نهاية القرن الثالث عشر قبل الميلاد بدأ النظام اللي بيربط الممالك دي يضعف. المدن اتدمرت أو اتثبت واحدة ورا التانية، التجارة اتقطعت وحكومات انهارت، وفي خلال كام عقد بس اختفت الإمبراطوريات اللي كانت مسيطرة على المنطقة من زمان. ومع الفوضى دي كان في مجموعات بتسافر بالمراكب وبتهاجم السواحل. المؤرخين دلوقتي بيسموهم شعوب البحر. ده مش اسمهم ما أطلقوه على نفسهم، ده اسم حديث اتقال عن مجموعات مختلفة اتذكرت في سجلات مصر القديمة. مين هم شعوب البحر؟ جم منين؟ وهل فعلا هم اللي أسقطوا الممالك العظيمة في عصر البرونز؟ قبل ما نجاوب على الأسئلة دي لازم نفهم قد إيه كان العالم اللي هاجموه واسع ومعقد. عصر البرونز بدأ في شرق البحر المتوسط حوالي القرن الثالث والثلاثين قبل الميلاد. اتسمى عصر البرونز عشان البرونز كان بيستخدم بشكل واسع في صناعة الأسلحة، الأدوات والحاجات المهمة. البرونز معدن بيتعمل غالباً من خلط النحاس بالقصدير. المعدنين دول كانوا مهمين عشان نادر تلاقيهم في نفس المكان، عشان كده الممالك كانت بتعتمد على طرق تجارة طويلة. المعادن كانت بتتنقل عن طريق البحر والبر، خشب، حبوب، زيت، خمور، أقمشة غالية ومنتجات تانية كتير. مع وصولنا للعصر البرونزي المتأخر كان في شوية قوة كبيرة في المنطقة. في الجنوب كان في مصر اللي كانت كمان مسيطرة على مدن كتير في كنعان كانت منطقة بتشمل أجزاء من إسرائيل الحالية، فلسطين، لبنان، الأردن وسوريا. في الأناضول اللي هي جزء كبير من تركيا الحالية كان بيحكم هناك إمبراطورية الحيثيين. كان في مدن وممالك أصغر. في سوريا بتعترف بقوة الحيثيين. في الشرق كان في آشور وممالك تانية في بلاد ما بين النهرين. القوى دي ما كانتش منفصلة عن بعض، كانوا بيبعتوا هدايا، أميرات، جنود، عربات حربية، معادن وأكل لبعض. وكان عندهم كمان اتفاقيات ورسائل دبلوماسية. لما مكان بيضعف أماكن كتير ممكن تتأثر معه. من هنا بدأت المشاكل الكبيرة. حوالي القرن الثالث عشر وبداية القرن الثاني عشر قبل الميلاد المنطقة تعرضت لضغط شديد فيه أدلة على الجفاف ونقص الأكل في أماكن معينة، وحصلت كمان حروب وصراعات على السلطة وثورات، وكمان اتدمرت طرق التجارة. الممالك اللي كانت معتمدة على استيراد الأكل والمعادن بقت أضعف. لما الحبوب ما توصلش الناس ممكن تجوع، ولما القصدير ما يوصلش بيبقى صعب يصنعوا أسلحة من البرونز. ولما الملك ما يبقاش قادر يدفع لجيشه وموظفينه الحكومة كلها ممكن تنعار. وفي وسط الضعف ده الهجمات على السواحل زادت. أول سجل واضح عن شعوب البحر اتكتب في زمن الفرعون مرنبتاح. هو كان ابن رمسيس العظيم وحكم مصر في أواخر القرن 13 قبل الميلاد حوالي سنة 1208 قبل الميلاد. جيش جاي من ليبيا هاجم الجزء الغربي من دلتا النيل. الليبيين كان معاهم محاربين أجانب اتسموا في السجلات باسم الشردن والشكريش واللوكا، وكان معاهم كمان مجموعات تانية اتسموا إنهم ناس جايين من الأراضي الشمالية ومن أماكن مختلفة. ممكن يكون في بعضهم محاربين بيدوروا على أراضي جديدة، وفيه ناس تانية ممكن يكونوا مرتزقة أو جنود مأجورين. جيش مرنبتاح قدر يهزمهم، علشان كده المصريين نقشوا انتصارهم على جدران الكرنك، مجمع معابد كبير قريب من مدينة الأقصر الحالية. في الحقيقة مصر كانت عارفة بعض المجموعات دي قبل الهجوم. فيه شردن كانوا أصلاً بيخدموا كجنود في جيش مصر، يعني مش فجأة ظهروا شعوب البحر كدولة جديدة، بالعكس هم مكونين من مجموعات مختلفة ممكن يكون ليهم أصول وأهداف مختلفة. ممكن يكون فيهم بحارة وفيهم جنود ولاجئين، عائلات وناس كانوا بيدوروا على أرض أكثر أماناً أو أغنى. رغم هزيمتهم ذكرت بعض المجموعات دي تاني في سجلات مصر بعد أكثر من 30 سنة. وفي الوقت ده كانت الفوضى بقت أسوأ في كل شرق البحر المتوسط. واحدة من أولى القوى الكبرى اللي وقعت تماماً كانت إمبراطورية الحيثيين. عاصمة الحيثيين كانت حاتوسة، مدينة قوية في وسط الأناضول، كان فيها جدران ضخمة وقصور ومعابد ومباني حكومية. لكن قبل ما تسقط الإمبراطورية نهائياً كانت بتواجه نقص في الأكل وممالك معادية ومعارك على الحدود
ومشاكل في القيادة. حوالي سنة 1200 قبل الميلاد اتحرقت الأجزاء المهمة من حاتوسا وأتسابوها. مش واضح إذا كان جيش واحد بس هو اللي دمر المدينة، ممكن يكون في كذا حد أهجمهم، أو كان عندهم أعداء محليين، أو اتهاجموا من برا. وهنا تلاشت السلطة المركزية لإمبراطورية الحيثيين تدريجياً، والمدن اللي كانت تحت سيطرتهم اتسابوا يدافعوا عن نفسهم. وفي نفس الوقت الأماكن اللي على سواحل الأناضول وقبرص اتعرضت لهجوم برضو، سوريا وكنعان. الهجمات دي ما كانتش غزوة واحدة كبيرة بقيادة ملك واحد، لكن كانت مجموعات مختلفة بتسافر وتهجم عليهم مراراً وتكراراً. في مدن وقعت الأول، وفي مدن تانية قدرت تنجو في الأول لكن وقعت بعدين لما الهجمات اتكررت. واحد من أهم الأماكن في القصة دي هو أوغريت. أوغريت كانت مدينة غنية على ساحل سوريا الحالية. موقعها كان مهم لأنها كانت متصلة بطرق التجارة مع مصر وقبرص، الأناضول، وبلاد ما بين النهرين، وجزر بحر إيجا. أوغريت كان لها ملك خاص بها، لكن كانت بتعترف بسلطة إمبراطورية الحيثيين. كمان أوغريت كانت بتبعت جنود وسفن لما الحيثيين بيطلبوا. في آخر أيام المدينة، الملك بتاع أوغريت اللي اسمه أمورابي استلم تحذير من قبرص. كان في سفن عدو اتشافت في البحر، نصحوه إنه يقوي الدفاعات ويجمع الجنود ويحرس مدنه. لكن أمورابي تقريباً ما كانش عنده حاجة يدافع بيها، أغلب جيشه كان في أرض الحيثيين. أما سفن أوغريت فاتبعت على سواحل لوكا في جنوب غرب الأناضول. فعشان كده ولما الجنود والسفن بتوعه كانوا مش موجودين، المهاجمين جم. في واحد من الجوابات أمورابي بلغ إن الأعداء حرقوا مدنه وخربوا أرضه، وقال إن السفن اللي وصلت في الأول كانت قليلة، لكن السفن دي كانت كفاية علشان تسبب ضرر كبير للمملكة بتاعته اللي كانت تقريباً من غير دفاع. في أوائل القرن الثاني عشر قبل الميلاد أوغريت اتدمرت وما قامتش تاني كمملكة كبيرة. الرسائل اللي بتوصف الخطر اللي كان جاي اكتشفها علماء الآثار في أنقاض المدينة، والرسائل دي مهمة جدا لأنها مش مجرد حكايات عن حرب اتكتبت بعد سنين طويلة، هي كانت زي رسائل أتساب وقت الكارثة نفسها. دي كانت تحذيرات من القادة اللي كانوا شايفين المدن اللي كانوا فاكرينها آمنة بتختفي واحدة واحدة. بس سقوط أوغريت كان جزء صغير من أزمة أكبر بكتير. في نفس الوقت اللي الحيثيين اختفوا فيه والمدن في سوريا وقبرص كانت بتتحرق، بعض الجماعات المسلحة والمهاجرين كملوا رحلتهم ناحية الجنوب في المنطقة. وبعد شوية واحدة من الجماعات دي واجهت واحدة من أقوى الممالك اللي لسه موجودة في شرق البحر المتوسط، ودي كانت مصر. لما وصلوا لحدود مصر، بعض الجماعات دي ما كانوش جايين بجيش وبس. في الرسومات اللي ناقشها المصريين بنشوف عربات معاهم ستات وأطفال وحاجات بيت وحيوانات. ده معناه إن في عائلات بتدور على مكان جديد تعيش فيه، ومعاهم محاربين جاهزين للقتال. فرعون رمسيس الثالث كان عارف إن الانتظار في العاصمة مش كفاية، عشان كده كان لازم يوقف الغزاة قبل ما يدخلوا الأراضي الغنية حوالين النيل. حوالي سنة 1177 قبل الميلاد، في السنة الثامنة من حكمه، جهز رمسيس الثالث الجيش المصري للمعركة. حسب النقوش في مدينة هابو، حصلت معركة على الأرض ومعركة كبيرة تانية في المياه. مكان المعركة البرية بالضبط مش معروف، غالباً حصلت المعركة دي في الجزء الجنوبي من كنعان أو في الطرق اللي بتؤدي لحدود مصر. في الجزء ده استخدم المصريين الرماة، الجنود المشاة والعربات الحربية عشان يوقفوا المجموعات اللي جاية من الشمال. بعد كده واجهت مصر السفن اللي حاولت تدخل دلتا النيل. دلتا النيل هي الجزء الواسع في شمال مصر اللي فيه نهر النيل بيتفرع لفروع كتير قبل ما يصب في البحر المتوسط. وطبقاً للصور المنقوشة على المعبد، الجيش المصري جهز فخاً في المياه، حطوا الرماة على الشاطئ، وكانت سفن الحرب المصرية مستنية جوه الدلتا. لما دخلت سفن الغزاة هاجمهم جيش مصر من البر والمياه. الرماة المصريين على الشاطئ كانوا بيرموا السهام، وفي نفس الوقت كانت سفن المصريين بتقرب منهم. في النقوش بنشوف سفن مائلة على جنبها ومحاربين واقعين في المياه، وأسرى بيتخذوا قدام الفرعون. في أسرى لابسين خوذات مميزة
فيها ريش أو زينة عالية. وكمان في مدينة هابو اتعرضت الأيادي المقطوعة للأعداء اللي اتقتلوا. الجنود المصريين كانوا بيستخدموا الأيادي كطريقة لحساب عدد الأعداء اللي قتلوهم. مصر انتصرت والمهاجمين ما قدروش يحتلوا دلتا النيل بالكامل. مع كده لازم نقرأ النقوش دي بحذر. النقوش دي اتعملت علشان تظهر رمسيس الثالث كمدافع قوي عن مصر. ممكن الصور والكلام يكونوا بالغوا في حجم الانتصار، بس السجلات بتأكد إن كان في معارك كبيرة ضد مجموعات جات من الشمال. هزيمة شعوب البحر في مصر مش معناها إن كل المجموعات اللي كانت في الرحلة اختفوا. في ناس ممكن يكونوا اتقتلوا أو ماتوا، والبعض التاني ممكن يكون رجع للبحر أو راح لأراضي تانية أو استقروا على سواحل كنعان. وهنا بيبقى صعب أكتر نجاوب على سؤال هويتهم الحقيقية. اسم شعوب البحر مش اسم دولة أو عرق معين، ده مجرد اسم حديث لمجموعات مختلفة ذكرهم المصريين. وبرضه مش كلهم اتسموا بشكل مباشر إنهم جايين من البحر. من الأسماء اللي ظهرت في السجلات البليست، تشيكر، دينن، كيشيت، شكيليش، شيردن، لوكا، تيريش وإكويش. وده مش معناه إنهم بيتكلموا لغة واحدة ولا حتى ثقافة أو أصل واحد بيجمع كل المجموعات دي. ممكن يكونوا اتجمعوا مع بعض بس علشان كلهم كانوا بيدوروا على أكل، أمان، شغل أو أرض جديدة. وممكن كمان يكون فيه جنود وبحارة محترفين انضموا لمجموعات أكبر وقت ما المدن اللي كانوا بيخدموها بدأت تنهار. لوكا من الأسماء اللي أسهل نربطها بمكان معين. الاسم ده كان معروف في سجلات الحيثيين والمصريين قبل الأزمة الكبيرة دي، ذكرت الاسم ده. غالباً اللوكا جم من جنوب غرب الأناضول في جزء من تركيا الحالية. باقي المجموعات أصعب نحدد أصلهم. فيه باحثين بيربطوا الشيردن بسردينيا وشكيلش بصقلية عشان تشابه الأسماء، وفيه كمان اللي بيدوروا على صلة بين الإكوش والتيرش بأماكن حوالين بحر إيجا واليونان. معظم الروابط دي في الأساس مجرد تخمينات. تشابه الأسماء لوحده مش كفاية عشان نثبت إن مجموعة معينة جاية من مكان معين. ممكن كمان يكونوا انتقلوا للأماكن دي بعد الفوضى اللي حصلت في شرق البحر المتوسط. من بين كل المجموعات اللي بيربطوها بشعوب البحر، البليست هم اللي ليهم أوضح أثر. غالباً بيربطوا البليست بالفلسطينيين، وهي مجموعة سكنت الساحل الجنوبي لكنعان في بداية العصر الحديدي. من المدن المهمة بتاعتهم غزة، عسقلان وأشدود وعقرون وجد. اتعرفوا الفلسطينيين بعدين كمنافسين للإسرائيليين القدماء في قصص الكتاب المقدس العبري، لكن قبل ما تظهر القصص دي كان حصل تغيير كبير في ثقافة المدن اللي كان عايش فيها الفلسطينيين. في الحفريات اللي اتعملت في عسقلان وأقرون وأماكن تانية لقوا أواني فخار عليها تصاميم شبه الأدوات اللي كانت موجودة في عالم الميسينيين. الميسينيين دول كانوا ناس عايشين في البر الرئيسي لليونان وحوالين بحر إيجا في أواخر العصر البرونزي. مش كل الحاجات اللي لقوها كانت أواني فخار مستوردة وبس، في حاجات اتعملت في المكان نفسه باستخدام الطين المحلي، لكن اتبعوا فيها نفس الأسلوب وطريقة التصنيع المعروفة في عالم بحر إيجا. ده بيوضح إن في ناس جم ومعاهم معرفتهم الخاصة في صناعة الفخار. كمان لقوا تشابه في أنواع معينة من الأكل، البيوت، الأدوات والحاجات الدينية. ومع مرور الوقت اندمجت العادات دي مع ثقافة الكنعانيين اللي كانوا عايشين في المنطقة من زمان. الأدلة بقت أقوى. في سنة 2019 لما العلماء درسوا الحمض النووي القديم من بقايا بشرية في أشكلون، لقوا عند الأطفال اللي اتدفنوا في بداية العصر الحديدي جزء من الأصول الجينية ليه علاقة بالسكان اللي جايين من جنوب أوروبا. ده ما حددش جزيرة أو دولة معينة كمصدر للفلسطينيين، هو بس يورى إن في ناس جم وكان ليهم علاقة بسكان من الناحية التانية من البحر المتوسط في نفس الوقت اللي ظهرت فيه الثقافة الجديدة في أشكلون. الجدد اندمجوا بسرعة مع الكنعانيين المحليين، وبعد كام جيل بقى صعب تلاحظ الفرق الكبير في الDNA زي الأول. عشان كده بقى أوضح إنه الفلسطينيين ما كانوش مجرد جيش هجم ومشي، هم كانوا جزء من هجرة أكبر للناس ناحية شرق البحر المتوسط. ده برضو مش معناه إن قصة كل اللي بيتسموا شعوب البحر كانت واحدة. ممكن يكون في مجموعات جاية من الأناضول وفيه من بحر إيجا، وفيه ناس محلية انضمت ليهم لما زادت الفوضى. ومع سقوط مدن الميسينيين والحيثيين والكنعانيين ممكن يكون عدد الجنود والبحارة والمزارعين والعائلات اللي فقدوا بيوتهم وزعمائهم زاد.
بعضهم بقوا غزاة، والبعض الثاني بقوا مهاجرين بيدوروا على مكان جديد يعيشوا فيه. وفي كمان اللي ممكن يكونوا الاتنين مع بعض بيحاربوا عشان ياخدوا أرض يعيشوا فيها هم وعائلتهم. عشان كده مش كفاية نوصف شعوب البحر كجيش غامض ظهر فجأة من البحر. الأرجح إنهم كانوا خليط متغير من مجموعات كتير مختلفة، ومعاهم ناس اتشردوا بسبب سقوط الممالك القديمة. أولاً وأهم حاجة لسه فيه السؤال الأهم: هل فعلاً هم السبب الحقيقي في انهيار عالم العصر البرونزي؟ ولا جم في وقت كان النظام كله خلاص حينهار؟ الإجابة مش بس نعم أو لا. وصول شعوب البحر زود الدمار في بعض المدن، وهجماتهم لخبطت التجارة والدفاع بتوع الممالك، بس هم مش السبب الوحيد في انهيار العصر البرونزي. قبل ما تحصل أكبر الغزوات كانت كتير من الممالك في شرق البحر المتوسط بدأت تضعف. مشاكل كتير ضربت عالمهم المترابط في نفس الوقت. واحد من أكبر المشاكل كان تغير المناخ. الدراسات على حبوب اللقاح القديمة بتبين كده إن الرواسب وحلقات الشجر بتوضح إن أجزاء من شرق البحر المتوسط وأناضوليا مرت بجفاف شديد. في وسط أناضوليا حلقات الشجر بيّنت فترة جفاف قاسية حوالي سنة 1198 لحد 1196 قبل الميلاد. سنين الجفاف المتتالية كانت خطر كبير على مملكة بتعتمد على الزراعة. لما المطر يقل المحصول بيقل، ولما الحبوب تنقص الأسعار بتغلى، الناس بتجوع والجنود بيضعفوا، والملك بيلاقي صعوبة يدعم المدن اللي تحت سلطته. الإمبراطورية الحيثية مرت بالكلام ده قبل ما المملكة تقع نهائي. في وثائق بتبين إنها كانت محتاجة تبعت وتستقبل حبوب من أماكن تانية، يعني الأكل اللي بيجي من أرضهم ما بقاش كفاية. مع نقص الأكل الهتيين كمان واجهوا ممالك معادية وصراعات جوها العيلة الملكية ومشاكل في السيطرة على الأراضي البعيدة. ولما اتقطعت الطرق اللي كانت بتجيب الأكل وباقي الإمدادات الإمبراطورية ضعفت أكتر. وكان فيه مشاكل كمان في عالم الميسينيين في اليونان. المجتمع الميسيني كان مركزه القصور الكبيرة. من القصور دي كانوا بيديروا الإنتاج والتخزين والضرائب والتجارة وتوزيع الأكل. النظام ده كان قوي طول ما المحاصيل كويسة، وكانت الطرق آمنة والمجتمعات المحلية بتتبع النظام. لكن النظام ده كان بيعتمد بشكل كبير على شوية مراكز قوة قليلة. لما قصر يتحرق أو الملك وموظفينه يختفوا، مش بس مبنى اللي بيروح، كمان النظام اللي بينظم العمال والجنود والمنتجات والأكل بيتدمر معه. في بعض المدن الميسينية فيه أدلة على مباني اتحرقت ودفاعات اتعززت فجأة. مع ذلك مش كل المراكز وقعت في نفس الوقت. تدمير القصور حصل في أوقات مختلفة وممكن يكون لأسباب مختلفة. ممكن بعض المدن اتهاجمت من أجانب، والبعض الثاني ممكن اتضرر من تمرد محلي أو صراع بين قادة متنافسين أو هجوم من مجموعات جاية من مناطق قريبة. ممكن كمان الزلازل ساهمت في تدمير بعض المدن، مع إن ده مش لا يفسر انهيار المنطقة كلها. كمان مهم نفهم قد إيه كانت الممالك دي مرتبطة ببعضها البعض. كانت مصر وأناطوليا وكنعان وقبرص وسوريا وعالم إيجا بيعتمدوا على طرق تجارة بعيدة. الطرق دي كانت بتنقل الحبوب والخشب والنحاس، القصدير والزيت والنبيذ والأقمشة ومنتجات تانية كتير. قبرص كانت واحدة من المصادر الرئيسية للنحاس، أما القصدير فكان لازم يجيبوه من أماكن بعيدة. المعادن دي كانت مهمة جدا في صناعة البرونز، ولما ميناء مهم بيتدمر مش بس المدينة دي اللي بتتأثر، كمان باقي الممالك بتفقد جزء من إمداداتها. ولما كتير من المواني ومراكز التجارة تتدمر حركة البضائع بتقف، ولما مفيش معادن عدد الأسلحة والأدوات اللي ممكن تتصنع بيقل، ولما مفيش أكل الجوع بيزيد، ولما مفيش تجارة الملوك والتجار بيخسروا دخلهم. وبما إن النظام كله مترابط، المشكلة في مكان واحد بتوصل بسرعة لأماكن تانية، كأنها سلسلة طويلة من حاجات معتمدة على بعض. ولما الموانئ المهمة تضعف واحدة ورا التانية، النظام اللي باقي مش هيقدر يشيل الحمل كله. هنا بقى دور شعوب البحر مهم جدا. هجماتهم على السواحل ممكن تكون قفلت الطرق ودمرت السفن وزودت الضغط على المدن اللي أصلاً ناقصة أكل وجنود. الممالك اللي كانت أصلاً ضعيفة
فقدت أكثر قدرتها على الوقوف من جديد. مع ذلك مش كل المدن اللي اتدمرت ممكن نربطها بيهم، وكمان ما فيش أدلة كفاية بتبين إن في جيش واحد منظم هاجم في نفس الوقت على ماي سيناي، حتوسا، طروادة، أوغاريت وباقي المراكز. كمان أوقات تدمير بعض المدن كانت مختلفة عن بعض، في مدن وقعت بدري وفي مدن تانية فضلت عايشة كمان كام عقد. في مراكز اتدمرت لكن الناس رجعت سكنت فيها تاني، وفي أماكن تانية اتسابوا للأبد. في كمان مدن قدرت تنجو أو اتأقلمت بسرعة. تأثير الأزمة ما كانش واحد في كل مكان، في بعض المناطق نظام الحكم القائم على القصور اختفى تماما، وفي أماكن تانية الناس حاولوا ينجوا. المجتمعات المحلية فضلت مستمرة حتى بعد ما اختفى الملك والمسؤولين اللي كانوا موجودين زمان. ده بيبين إنه انهيار العصر البرونزي ما كانش نهاية مفاجأة حصلت في سنة واحدة، دي كانت فترة طويلة من التغيير استمرت لعقود كتير. وممكن كمان إن مش بس شعوب البحر هم السبب في الأزمة، ممكن كمان يكونوا نتيجة للانهيار نفسه. لما مملكة بتقع كتير من الناس بيفقدوا شغلهم وحمايتهم وأكلهم وسكنهم. الجنود القدامى ممكن ينضموا لمجموعات مسلحة تانية، البحارة ممكن يبقوا غزاة أو مرتزقة، العائلات الجعانة ممكن تهاجر وتدور على أرض جديدة. وهم بيتحركوا ممكن الناس من أماكن مختلفة يتجمعوا مع بعض. ممكن يكون في ناس جايين من بحر إيجا أو الأناضول أو قبرص أو كنعان أو أماكن تانية حوالين البحر المتوسط. ممكن يكون في مجموعات هاجمت بلادها الأول قبل ما ينضموا للهجوم على مدن تانية. بالطريقة دي الشخص اللي كان ضحية لانهيار بلده ممكن يبقى جزء من المجموعات اللي سببت الدمار في المكان اللي بعده. عشان كده ممكن يكون شعوب البحر بقوا غزاة ولاجئين في مراحل مختلفة من رحلتهم. ده مش معناه إن الضرر اللي سببه هاجمتهم اتلغى، ده بس بيبين إن قصتهم كانت أعقد وأكثر إنسانية من صورة جيش غامض كان هدفه بس التدمير. بعد الأزمة شكل شرق البحر المتوسط تغير. إمبراطورية الحيثيين اختفت كقوة كبيرة، ونظام القصور في اليونان الميسينية انهار. أوغاريت ما تبنتش تاني. مصر فقدت جزء كبير من نفوذها في المنطقة وفضلت تضعف في الفترات اللي بعدها. آشور ومصر قدروا ينجوا كدول، لكن ما قدروش يحافظوا على نفس القوة والنفوذ اللي كان عندهم زمان. في أماكن كتير عدد السكان قل، التجارة البعيدة قلت، وبعض أنظمة الكتابة والإدارة اختفت. مش كل الناس والثقافات اختفوا، الحياة استمرت في مجتمعات أصغر، اتكونت ممالك جديدة وهويات جديدة من الناس اللي نجوا، والمجتمعات المحلية والناس اللي جم جداد. في كنعان المدن الفلسطينية في الجنوب ازدهرت، وعلى الساحل الشمالي المدن فضلت موجودة وتعرفت بعدين كجزء من العالم الفينيقي. وفي الجبال ظهرت مجتمعات بيربطوها بعدين بالإسرائيليين القدماء. في الأناضول وسوريا اتكونت ممالك أصغر ورثت شوية من تقاليد الحيثيين، واستخدام الحديد بقى بينتشر شوية شوية. الحديد ما خدش مكان البرونز على طول لمجرد إنه معدن أحسن. في البداية كان ممكن يكون أصعب كمان في التحكم في تصنيعه، لكن كان أسهل تلاقي خام الحديد عن القصدير اللي محتاجينه لصناعة البرونز. في عالم اتقطعت فيه طرق التجارة البعيدة، كان ميزة كبيرة إنك تستخدم خامات تقدر تلاقيها بسهولة في منطقتك. هنا انتهى عصر القصور الكبيرة والممالك اللي كانت مترابطة بقوة، وفي نفس الوقت بدأت تتكون مجتمعات جديدة هتكون مهمة في عصر الحديد. في الآخر مش جيش واحد بس هو اللي أسقط عالم العصر البرونزي. الجفاف، نقص الأكل، الصراعات داخل الممالك والحروب كلها أضعفته. انتقال السكان وانهيار التجارة. لما جم شعوب البحر كان في أجزاء كتير من النظام خلص على وشك الانهيار. زودوا الفوضى وممكن يكونوا دمروا مدن معينة بشكل مباشر، لكن ممكن كمان يكونوا ناس هربانين من عالم كان بيتدمر وراهم أصلاً. الأهمية الحقيقية لانهيار العصر البرونزي مش بس مين اللي ولع في كل مدينة، ده بيورينا إزاي عالم غني وقوي جداً ممكن يبقى ضعيف لما الأكل والتجارة والحكومة والأمان بيعتمدوا على نظام مش قادر يواجه أزمات ورا بعض. شعوب البحر بقوا أكتر وش معروف للانهيار، لكن ورا سفنهم كان فيه قصة أعمق بكتير. عالم كامل بدأ يفقد قدرته على الحفاظ على النظام اللي كان في يوم من الأيام مصدر قوته.